السلام عليكم الحبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا بخير يا ربي. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف على تشجيعاتكم وعلى تعاليقكم الزوينين وعلى المتابعه ديالكم. شكرا لكم البنات، وما تنساوش تبارطاجيو للاهل والاصدقاء ديالكم الى عجبكم الفيديو من طبيعه الحال. وتابعوني في انستغرام والفيسبوك في مواقع التواصل ديالي. اليوم ان شاء الله البنات بغيت نشارككم واحد الوصفه اللي ساهله عن تجربه. هاد الوصفه الصراحه جربتها انا ودرتها لبنتي وعطاتني واحد النتيجه زوينه. الوصفه للكحبه او السعال، صراحه زوينه البنات. اللي صراحه والله جربت ليها الدواء ديال الطبيب ما قداش فيها. ملي جيت ليها ملي صايبت لها هاد الوصفه والله البنات بحال كانت كتكذب، بحال ما كانش فيها الكحبه نهائيا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الوصفه اللي سهله وبسيطه، فيها المكونات بساط ومتواجدين في الدار، يعني ما غاديش شي حاجه مكلفه بزاف. المهم ندوزو للمقادير البنات. بالنسبه للمقادير عندي هنايا 4 المعالق كبار ديال السنيده كما كتشوفوا. عندي هنايا بصله مشلضه نقيتها وشلطتها عادي بحال ما هكا. وعندي شي قرعه اللي غادي نستعمل فيها هاد الوصفه هذه، قرعه عاديه كما قلت لكم البنات. هاد الوصفه هذه لا خطيره بزاف وكتعطي واحد المفعول زوين البنات، وانتم ان شاء الله غادي تجربوها وغادي تثيقوا بكلامي. بالنسبه للوصفه البنات غندير البصله، غادي ندير لها على هذا الشكل، غادي نديرها في هذه القرعه اللي صايبتها ولا في بواطه ولا اللي عندكم على هذا الشكل هذا. غادي نخوي البصله بحال ما هكا وغادي نضيف عليها السنيده 4 المعالق كما قلت لكم ديال السنيده كما كتشوفوا. نخوي السنيده على هذا الشكل صافي البنات. ملي غادي نخوي السنيده غادي نسدها، غادي نسد القرعه ونخليها على هذا الشكل هذا. شنو غندير لها البنات دابا؟ غادي نشد هذه القرعه وغادي نخليها في الثلاجه. بحال دابا انا صوبتها في العشيه، غادي ان شاء الله نبيتها في الثلاجه حتى الصباح، لان هاد السنيده ما غتبقاش بحال ما هاد السنيده غادي يطلق لينا داك الماء ديال البصله، هو داك السيرو اللي غادي نستعملوه باش غادي نشربوه. المهم البنات انا غادي نديرها في الثلاجه تبات ليله كامله حتى تطلق لنا داك السيرو المفعول الدواء ديالها. غادي ان شاء الله غادي نستعملوها ونبيتها ليله كامله ونتلاقاو ان شاء الله ملي غادي يطلق لنا داك السيرو باش نكمل معكم الفيديو البنات. وكنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، يكون في المستوى، وصدقوني بان هذا الفيديو غادي يعجبكم لان الطريقه سهله والمقادير اسهل والنتيجه كتكون روعه البنات. المهم انا غنديرها في الثلاجه كما قلت لكم ونتلاقاو ان شاء الله باش نكمل معكم الفيديو. الحبيبات ديالي كما كتشوفوا من بعد ما بيتها في الثلاجه كما قلت لكم كتشوفوا معايا كتلقى داك السيرو ديالها. هذاك السيرو هو اللي غادي نشربوه كما كتشوفوا. غادي ناخذوا المعالقه ومع الصباح على الريق ملي كنفيقوا كناخذوا 2 معالق. غناخذوا اسمحوا لي غناخذ 2 معالق ديال هذا السيرو هذا. بعد ما كنصفيو كناخذوا 2 معالقات كنشربوهم على الريق. راه كيبقى كي مع داك السينده كيولي زوين البنات كما كتشوفوا. شوفوا كيفاش كيولي. غادي ناخذ 2 معالق في الصباح و2 معالق ملي كنبغيو نعسو. معالقات يكونوا شويه كبار وداوموا عليها البنات. والله البنات اللي كتعطي واحد النتيجه زوينه احسن من الدواء، لاني جربتها انا لبنتي. شربت الدواء ديال الطبيب وكلشي وما قداش ليها، وملي درت لها هذه الوصفه والله الا بحال كانت كتكذب، بحال ما كانش فيها الكحبه نهائيا. وهذه الوصفه راه ما كتقطعنيش في الدار، ديما كنستعملها ونتمنى انكم تجربوها حيت ساهله، يعني متواجده البصله متوفره عندكم، سنيده في الدار، ماشي شي حاجه كثيره. كنتمنى تعجبكم هذه الوصفه اللي شاركت معكم البنات حيت جد اقتصاديه. صافي ملي كتشربوا كما قلت لكم غتشربوا هذا في الصباح وفي العشيه، والاخر تخليوه في الثلاجه محتفظين به حتى الغد اللي ثاني وتتبعوها. والله البنات الا نتيجه زوينه بزاف، وان شاء الله غادي نجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وكنشكركم البنات بزاف، وكنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ويكون في المستوى. وكنقول لكم ما تنسونيش من الإعجاب واشتراك في القناه بالنسبه للجداد لاول مره كيدخلوا للقناه ديالي. كنتمنى يشاركوا فيها ويعجبهم المحتوى. وشكرا لكم والى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. وما تنسوش تتابعوني في الانستغرام والفيسبوك ومواقع التواصل ديالي يا بنات، وبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء. نتمنى نكون خفيفه على القلوب ديالكم. ما تنسوش كنبغيكم بزاف، وشكرا لكم على التشجيعات ديالكم. وما نطولش عليكم البنات، نتمنى نكون خفيفه على القلوب ديالكم. وبسلامه عليكم، الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. سلامه.